البهادلي. علي البهادلي. هلا والله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. طبعا رجعنا لكم حلقة جديدة بعد تحديث Clash of Clans. طبعا هذا التحديث شوية يعني بصعوبات وبي حلو، شي حلو وشي مو حلو. طبعا الشي المو حلو يعني كل صعبوا ال Clash. طبعا هسه جاي طوره max بالقوة، احنا نسويه max حتى نتباهى بيه، يجي شركة Supercell تسويه 7 max. ليش؟ مو حرامات؟ اي طبعا هسه نجيكم بالتحديث. طبعا اول شيء عند الضغط على العمال يظهر لك ثلاث، هذول الثلاثه اللي يشتغلون وانا اثنين قاعدين، اثنين اللي قاعدون يشتغلون. شلون النصائح؟ النصائح مثلا هاي مثل اكسير، المستخرج الاكسير يقول لك ليش ما تطور؟ يقول لك مثلا طورهم، يعني هذا شيء عادي وشيء حلو. طبعا وهسه نجي على التصميم الناحيه الاخرى. طبعا الضغط على التصميم يظهر لك ذن الاعدادات. طبعا هي تجي كذا، تدوس على الاعدادات، cancel الغاء، save حفظ، هاي photo mode يعني تشوف التصميم، هاي الافخاخ العين عليها يعني الافخاخ، هاي تبقى بس الجدار، هاي جاي اضغط عليه، لا مو بس الجدار عفوا، هاي ايه تبقى بس الجدار، شيل البناية تبقى بس الجدار. هاي من الناحية الاخرى اذا عارضتك شجيرة او هاي بالتصميم شو تدوس؟ هيك راح منا، هيك راح منا، وتدوس صح وينحفظ ان شاء الله. هاي يعني كل شي يشيل لك. وهسه ندوس cancel، انتهينا من الناحية الاولى. الناحية الثانية ناحية ال clan. طبعا هذا الخيار مباريات ودية مع صاحبك. طبعا ما تقدر تغير التصميم الا بعد يوم شباب. تضغط عليها مثلا، تضغط عليها و start، و start يعني بدأ ال يعني تقدر تسوي بيها، تقدر يعني تدز دعوة من يقبلك حتى تلعب ويا مباريات ودية. طبعا هذا علامة استفهام بيش هجم عليه، مثلا هذا هجم عليه ب185 هالمباريات الودية داخل ال clan وملك وانعاش. طبعا replay تعيد الهجمة. طبعا هاي تحكي منا بال Clash. طبعا من يعني تحكي مثلا hello hello. طبعا من دزيت يعني قبل كان هيك تجوا الرسالة، بس هسه اول رسالة تصير جوا. طبعا منها تطلب دعم، وطبعا موارد بشدة. طبعا نتمنى لكم الموفقية بهذا التحديث، تحديث كلش حلو ولو هو يعني استعجلت بالشرح. طبعا شباب كل لعيونكم، وراح اطور بقالي 200 هيك اطور انزل تنين صغير حتى اشرح لكم عليه وهجوماته. كان معاكم في الشارع الاخ عمر الخزعلي. لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة ليصلك كل ما هو جديد.